Salam alaikum, إذا نكملوا لا série d'exercices في le cours du transfert thermique et énergie thermique بالنسبة لسيونس مات. ندوزو l'exercice 4 على أساس أنكم عاودتو خدمتو les autres exercices فهمتوهم مزيان باش ما تلقاوش مشكل في هاد l'exercice. Alors on a un calorimètre de capacité thermique 150 joules par degré Celsius contient une masse de 200 grammes d'eau à température initiale 70 degrés Celsius. On y place un glaçon de masse 80 grammes sortant du congélateur à la température moins 23 degrés Celsius. Alors la question, quelle est la température atteinte à l'équilibre thermique? يعني باش نفهم هاد الهضره كامله انا حولتها لهذا الرسم باش نعرف شنو واقع وشنو اللي مطلوب مني. لوغ عندي هنايا ان كالوريمتر اللي عطاوني لا كاباسيتي تيرميك ديالها فيها ديجا واحد لا ماس واحد لا كونتيتي دو لو ها لا طومبيراتور ديالو عطاونا لا ماس ديالو. يعني في هاد الحاله راه حتى الكالوريمتر عندها ميم طومبيراتور لان ديجا راه الماء كاين في الكالوريمتر يعني وصلوا بجوجهم لواحد لا طومبيراتور ديال 70 دوغري سلسيوس. درنا فيها واحد لو غلاصون لي لا ماس ديالو M2 ولا طومبيراتور سي موان 23 دوغري سلسيوس. يعني شنو المطلوب منا اننا نحسبوا لا طومبيراتور ديكيليبر. يعني فاش غادي نزيدو حنا هاد لو غلاصون اللي هو بارد بزاف غيتلاقى مع هاد لو لي لا طومبيراتور ديالو كبيره يعني لو شود. الو شنو غيوقع بيناتهم؟ واحد لي شونج تيرميك. هاد لو غادي يفقد واحد لا كونتيتي د شالور وغادي تنخفض لا طومبيراتور ديالو. هاد لو غلاصون غادي يكتسب هاد لا كونتيتي د شالور غادي ترتفع لا طومبيراتور ديالو. فوقاش غادي يحبس هاد لي شونج بيناتهم؟ فاش غادي تولي عندهم ميم طومبيراتور هي اللي كنسميوها لا طومبيراتور ديكيليبر. الوغ خصنا نحسبوا هاد لا طومبيراتور ديكيليبر. اذا هنا في هاد النوع ديال لي زيكزارسيس في الحقيقه حنا في ليطا ديكيليبر ما كنعرفوش شنو وقع بالضبط. يعني كاينين بزاف د الاحتمالات، اما هاد لو غلاصون غيكون داب كامل. هي راه ما خصنيش نهضر على نقول داب، راه خصني نقول نصهر لان هنايا راه عندي لا فيزيون ماشي لا ديسوليسيون. حنا ولفنا بالدارجه نقولوا داب. الوغ واش هاد لو غلاصون اسكو لو غلاصون ا فوندو اون توتاليتي ولا غير واحد لا بارتي منه؟ يعني غنلقاو في ليطا ديكيليبر غير واحد لا بارتي اللي انصهرت منه ولا غير لا طومبيراتور ديالو اللي تبدلات يعني ما وقعلوش واحد شونجمون ديتا. الوغ هنا باش نقد نبدا نحسب ضروري يعني ما نحط واحد الفرضيه ونبدا نحسب بها. ولا لقيت النتيجه متوافقه مع هاد الفرضيه راه كنقول راه هادشي عندي صحيح. الا لقيتها يعني ما متوافقاش مع الفرضيه راه داكشي اللي درت راه داك ليبوتيز اللي حطيت في الاول راها غلطه. مثلا هنا باش نقد نحسب اون سوبوز كو تو لو غلاصون ا فوندو، يعني حطيت فرضيه بان هذا كامل انصهر لان كنشوف هذه راها كبيره يعني راه يقد كامل يكون انصهر. وبالتالي الا كان كامل يعني في ليطا فينال راه هاد لو غلاصون كامل انصهر يعني خصني نلقى هاد تيتا ديكيليبر يعني هاد لا طومبيراتور ديكيليبر خصنا نلقاوها بوزيتيف يعني سوبيريور ا 0 دوغري سلسيوس. الا لقيتها نيجاتيف يعني هاد ليبوتيز اللي حطيت هنايا راه غلطه. اذا هنا قلنا غادي نفترض بان هاد لو غلاصون ان فوندو اون توتاليتي وغادي نبدا نقلب على هاد تيتا ديكيليبر. الوغ بالنسبه لو كالوريمتر لو اللي كانت عندهم لا طومبيراتور 70 دوغري سلسيوس درنا معاهم شي حاجه اللي بارده. يعني قلنا غادي يفقدوا واحد لا كونتيتي د شالور غادي تنخفض لا طومبيراتور ديالهم. الوغ لا كونتيتي د شالور سيدي بار لو كالوريمتر كنعرفوا نحسبوها هي لا كاباسيتي تيرميك دو كالوريمتر فوا تيتا ديكيليبر يعني تيتا اللي غادي يوصلوا لها اللي غيوصل لها هاد الكالوريمتر موان تيتا انيسيال اللي هي تيتا 1. بالنسبه لهاد لو شود الوغ لا كونتيتي د شالور سيدي بار لو شود هي حتى هي كنعرفوا نحسبوها. الوغ هنايا عطاونا لا ماس الوغ غادي نضربوها في لا كاباسيتي تيرميك ماسيك ديال لو في تيتا ديكيليبر موان تيتا 1. ما تنساوش دائما بان هاد لا طومبيراتور ديكيليبر هي اللي كنقلبوا عليها. دابا ندوزو لو غلاصون اللي ديجا عنده واحد لا طومبيراتور منخفضه. الوغ فاش غنديروه اون كونتاكت مع دي كور اللي عندهم لا طومبيراتور مرتفعه راه في هاد الحاله غادي ترتفع لا طومبيراتور ديالو غادي يكتسب واحد لا كونتيتي د شالور.
الوغ باش نحسبوا هاد لا كونتيتي د شالور اللي غادي يكتسبها هاد لو غلاسون هي لا كونتيتي د شالور باش يدوز من تيتا 2 حتى لتيتا ديكيليبر اللي افترضنا بان حنا هاد تيتا ديكيليبر سوبيريور ا 0 دوغري سيلسيوس لان لو غلاسون كامل راه افترضنا بان غادي ينصهر. يعني باش يدوز من تيتا 2 اللي هي نيجاتيف لتيتا ديكيليبر اللي هي بوزيتيف ضروري ما غادي يدوز من تيتا دو فيزيون اللي هي ديال لا غلاس اللي هي 0 دوغري سيلسيوس. الوغ هاد لا كونتيتي د شالور reçue par le glaçon هي لا كونتيتي د شالور باش يدوز من تيتا 2 حتى لتيتا دو فيزيون اللي كنعرفو حنا نحسبوها هي لا ماس ديال لو غلاسون اللي هي لا ماس M2 فوا لا شالور ماسيك ديال لو غلاسون فوا تيتا فينال. الوغ تيتا فينال هنايا هي تيتا دو فيزيون موان تيتا 2 زائد دابا فاش يوصل ل 0 دوغري سيلسيوس غادي تبدل ليطا فيزيك ديالو غادي يدوز من ليطا سوليد ليطا ليكيد. الوغ في هاد الحاله لا شالور روسو هي شحال؟ الوغ هذه هي لا شالور روسو في هاد المرحله هذه فاش كتغير لا طومبيراتور. الوغ في هاد المرحله لا شالور روسو هي ام ديال هاد لو غلاسون فوا لا شالور لاتونت دو فيزيون ديال هاد لو غلاسون. دابا فاش تحول ليطا يعني فاش ولا كامل في ليطا ليكيد يعني لو ا ليطا ليكيد شحال هاد لا شالور روسو هي ام. دابا هنا ما عنديش يعني ما عنديش لا هاد لو غلاسون ما بقاش لو غلاسون ولا عندي لو ا ليطا ليكيد مي لا ماس ديال لو ا ليطا ليكيد هي لا ماس ديال هاد لو غلاسون لان ما كتبدلش عندي لا ماس اللي هي M2 فوا لا شالور دابا عندي ليطا liquide alors la chaleur ديال l'eau à l'état liquide fois θ final هي θ d'équilibre moins θ de fusion. وبالتالي شنو غادي تكون لا كونتيتي د شالور reçue par le glaçon هي هاد لا سون دي كونتيتي د شالور باش يدوز لو غلاسون من θ 2 حتى ل θ d'équilibre يعني كنجمعوا ما بيناتهم. alors دابا هاد لو كالوريمتر ما كيخليش يكون واحد لي شونج ديال لا كونتيتي د شالور مع لو ميليو اكستيريور. يعني الا كان واحد لي شونج كيكون غير ما بين هاد لي زيليمون ما بين لو كالوريمتر و لو شو و لو غلاسون. يعني شنو كنكتبوا في ليطا ديكيليبر غادي تكون لا سوم ديال لا كونتيتي د شالور ايشونجي ايت ايغال زيرو. شنو كتعني هادي؟ يعني la chaleur cédée par le calorymètre et l'eau captée par le glaçon صافي كيوقع داك تبادل غير ما بيناتهم بثلاثه. alors la somme ديال هاد لي كونتيتي د شالور est égale 0. صافي دابا فاش غادي نلقاو هاد لا غولاسيون اللي كتجمع ما بين هاد لي كونتيتي د شالور غادي نعوضوا كل حاجه بالاكسبرسيون ديالها. يعني Q1 لا كونتيتي د شالور Q1 راها inférieure à 0 راه cédée par le calorymètre. هادي inférieur à 0 هادي راه supérieur à 0. alors كنعوضوا كل حاجه بالاكسبرسيون ديالها صافي هنايا تسالى يعني الفيزيك. دابا بدا المات شنو كنقلبوا على هاد لانكونو هاد تيتا ديكيليبر. او باش يجيكم ساهل هنا عوضوا هاد تيتا دو فيزيون بزيرو سي 0 دوغري سيلسيوس باش تمشي هاد الاكسبرسيون هذا. وكنبقاو نقلبوا على تيتا ديكيليبر خصنا نلقاو هاد ليكسبرسيون هذا. يعني حاولوا تحسبوا غير بشويه جمعوا هاد تيتا ديكيليبر في هاد الكوتي هذا جمعوا ليكسبرسيون الاخر اللي غادي يبقى في هاد لوطر كوتي وحاولوا تقلبوا على تيتا ديكيليبر عوضوا بلي فالور. الوغ بالنسبه لي فالور هنايا هاد لا ماس راه غادي تردوها بالكيلوغرام ضربوا في 10 لا بويسونس موان 3. نفس الشيء بالنسبه لام 2. بالنسبه لهاد لي شالور ماسيك راه بالكيلو جول الوغ ضربوها في 10 لا بويسونس 3. صافي تعوضوا كل حاجه بلا فالور ديالها غادي تلقاو تيتا ديكيليبر est égal 29 degrés Celsius. alors هاد تيتا ديكيليبر اي بوزيتيف يعني لا تمبيراتور ديكيليبر بوزيتيف وبالتالي يعني هاد ليبوتيز اللي حطيناها من الاول راها صحيحه. يعني راه هاد لو غلاسون كامل راه انصهر وتحول من ليطا سوليد ليطا ليكيد. دابا الا فهمتوا هاد لا ميثود نقدروا نبدلوا لا كاستيون.
يعني بلاصه ما نطلب منكم انكم تحسبوا هاد لا تمبيراتور ديكيليبر، نقول لكم شحال لا ماس ديال هاد لو غلاسون اللي خاصنا نزيدو في هاد الكالوريمتر باش تولي لا تمبيراتور ديكيليبر هي باغ اكزومبل 10 دوغري سلسيوس. يعني عطيتكم لا تمبيراتور ديكيليبر، شنو المطلوب هو لا ماس، هنا في هاد الحاله لا ماس. اذا نفس الطريقه فين غادي يكون الاختلاف حتى لهاد المرحله هادي، يعني بلاصه ما تقلبوا على تيتا ديكيليبر غيكون لانكونو هو هاد لا ماس ديال لو غلاسون، يعني لا ماس ام2، يعني غادي تحاولوا تقلبوا على ام2 بنفس الطريقه.